اذا تردون عشاء سهل وسريع وطيب كلش ومكوناته متوفرة بكل بيت، سووا هاي الحميصه، ما تتخيلون طعمها شقد طيب. اول تعليق من ابني هو: ليش ما سويتي منها هوايه؟ طاوه خليت زيت ورشه ملح وطماطه، طماطه تكون مقطعه بهذا الشكل، وباذنجان اقراص، وفلفل اذا بارد او حار كيفكم، انا خليت حار، وسن ثوم واحد، وتقبقوها وتخلوها على نار كلش ناصيه. ورا 5 دقائق نقلب الباذنجان على مود يستوي من الجهتين، ونرجع نغطيها. ورا ما تشوفوها تاخت بهذا الشكل، توخرون القشر من الطماطة وتهرسوها باي شيء عندكم. انا هرستها بهاي مال همبرجر، تسووها بكوب وباي شيء متوفر عندكم، الى ان انهرست المواد كلها عندي بهذا الشكل. خليت عليها رشه ملح وفلفل اسود وشوية بابريكا وخاشوقه من اللبن، وتركتها الى ان تلچع. وعلى الوجه خليت دبس رمان وشوية كرفس وشوية راشي وجوز حسب الرغبه. ما تتخيلون طعمها شقد طيب وشقد سهله، وعوافي.